مثلا منى بكري وشمس اللي انت عايز نيلها في سيشن. تمام. مثلا ايه، خلي البنت هي اللي تكلمها، يعني خلي اللي اسمها منى بكري دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة مع حسن الهلال. ونبدأ الكلام زي ما تعودنا بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. خلوني أرحب بكل الناس اللي انضمت مؤخرا للقناة بتاعتنا، ولو أول مرة حضرتك تشوفنا يا ريت تنزل تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. ما تنسوش تعملوا لايك للحلقة دي لو عجبتكم، ونتكلم على طول في التفاصيل. قضية محمد عادل ونيرة أشرف، القضية اللي بتشغل العالم العربي كله كل يوم تقريبا، في تطورات أحداث رهيبة جدا على منصات التواصل الاجتماعي. نمشي ورا الأحداث ونقول إيه اللي بيحصل على الساحة. خلونا نتكلم من حيث انتهينا الحلقة اللي فاتت، وكان موضوع تسريب فيديو للمرحومة نيرة أشرف من داخل مشرحة المنصورة. للدقة ان الفيديو ما كانش من مشرحة المنصورة، وكان من المستشفى العام، وقت نقل طبعا نيرة بعد وقوع الحادث مباشرة، وبعد كده نقلوها للمشرحة. تم طبعا عمل بلاغ ضد اللي قاموا بنشر الفيديوهات دي، واللي كان باين من خلال الفيديو اللي فيه اسامي معينه ترددت زي منى الممرضه. وبالفعل تم استدعاء الممرضات وبيتم التحقيق معاهم من خلال النيابه. الموضوع يعني موضوع كبير مش موضوع صغير، ان قضيه راي عام زي دي وينتشر فيديوهات من داخل مستشفى حكومي، واللي يقوم بالتصوير هما ممرضات او دكاتره او قطاع طبي او اللي شغالين في المستشفى، فده امر صعب جدا جدا جدا. طبعا الراي العام انقسم ما بين اللي دول ناس غلابه وطالعين يستعطفوا الناس يعني، وان العمل ده ما كانش مقصود، لان من اعترافات اوليه مع النيابه قالوا ان طبعا احنا ما كناش نقصد اللي احنا ننزله، واحنا كنا بنقصد اللي احنا نصور الحالة علشان يعني نثبت اللي هي كانت جاية بالجروح اللي فيها دي والطعنات اللي فيها. فكان رد الاستاذ خالد عبد الرحمن محامي اسرة نيرة انه لا تنازل في حق نيرة وفي نشر فيديو بانتهاك حرمة الميت. طبعا هو قال ما فيش تسامح بصراحة. حتى النقطة دي الرأي العام بيتعاطف مع الممرضات، وحرام عليكم ولازم تسامحوهم ولازم ولازم ولازم. وما اعرفش ليه كل ما تحصل كارثة كبيرة ومشكلة يحصل موجة من التعاطف مع المخطئ. طبعا المخطئ لازم يتعاقب على الاخطاء اللي ارتكبها، وانا لا دخل لي باللي هم يسامحوا او ما يسامحوش. لكن بصراحة كان الفيديو كارثة كبيرة جدا، اللي هو يطلع من مستشفى ومن ملائكة الرحمة الممرضات والاطباء اللي هم يطلعوا حاجة زي كده او يتسرب من تليفوناتهم حاجة زي كده. العقوبة على التصوير مش على تسريب الفيديوهات، لان ممكن تكون اتسربت بصوره او باخرى. من الامس واحنا بنسمع عن تسريب مقطع صوتي لمحمد عادل وقت طبعا اختفاء نيرة وهروبها من البيت، الوقت اللي انكر فيه والدها الاستاذ اشرف اللي هو ما عملش محضر تغيب ولا حاجه. بالفعل اثبتت تحقيقات النيابه اللي ما كانش فيه محاضر لتغيب نيرة خالص. لكن الموضوع ايه اللي حصل بالظبط، وموضوع التسريب الصوتي ده ومدى صحته، هل فعلا لمحمد عادل ولا لشخص ولا الموضوع كله فيك؟ طيب التسريب الصوتي كان فيه بيظهر محمد عادل بيتكلم مع احد اصدقائه ويدعى محسن، وكان بيتفق معاه ان هو يكلم صديقة نيرة منى، وان صديقة نيرة يعني تحاول اقناعها اللي هي تيجي لمكان محدد لغرض عمل سيشن كبير، وفي مجموعة من الناس اللي هيروحوا يصوروا هناك. الاساس اللي هم يغروها اللي هي تيجي معاهم في المكان ده اللي هيتعمل فيه السيشن، بعيد طبعا عن اهلها وبعيد عن اللي هي مش عايزه ترجع البيت. طبعا وسط ده كله محمد عادل يروح يجيب والدها الحاج اشرف بعربيه ويجوا واخدينها من المكان طبعا المتفق عليه. الموضوع ده بصراحه اثار لغط كبير جدا، والمتعاطفين مع محمد طبعا خدوا الموضوع ده ما هو ده دليل اثبات ان البت تغيبت وكانت هربانه من البيت. الكلام اللي كان بيتقال كله صحيح، وان كلام اسره نيرة كله كان كلام باطل وكان كلام خاطئ، اللي مفيش محاضر تغيب للبنت عن البيت. وطبعا ناهيك بقى عن بعض المنصات اللي جايبه في نقطه التنويم المغناطيسي لمحمد والقتل تحت التنويم المغناطيسي او سحر. بالنسبه لنقطه السحر علشان برضو ما نظلمش حد،
السحر فعلا ممكن يكون بيسلب الإرادة من البني آدم، خاصة السحر الأسود وحاجات تانية. يعني ربنا يعافينا يا رب، ربنا يبعدنا ويبعد عنكم شرور الناس دي. عشان كده ربنا جرم الأسحار وخلاها بمثابة الشرك بالله. اللي بيعمل الحاجة دي كأنه أشرك بالله سبحانه وتعالى. علشان نقول أو علشان نثبت الراجل ده كان عنده سحر، حاجة صعبة جدا في الوضعية اللي احنا بنحلل فيها فيديوهات تسريبات مش عارف ايه. يعني الموضوع ما بيتحسبش كده خالص. المفروض اللي محمد يبقى فيه فحص، مش من خلال الفيديو، من خلال الحد كاميرا المراقبة جابت ده المشاكل اللي كانت بينها وبينه واستدلالات واستبيانات. لكن احقاقا للحق اللي في ناس بتتعمل لها فعلا الاسحار دي بتبقى مسلوبة الارادة، هي ما تعرفش هي بتعمل ايه. وناس كتيرة يعني ألقت بنفسها وضيعت نفسها بسبب اللي هم كان عندهم سحر، مع انهم كانوا ملتزمين جدا دينيا. لكن بعيد عن حوار السحر ده، يعني ايه اللي خلى الناس تتكلم في اللي ده معمول له سحر، واللي دي تبع عبدة الشيطان، واللي محمد قتلها تحت تأثير التنويم المغناطيسي؟ بصراحة لما من منصة واحدة يخرج كذا طريقة للتبرير، الواحد عقله بيتشتت وبيعرف ان كل ده كلام هو لتوجيه الفكر وجلب التعاطف فقط لا اكثر. لكن البحث ورا الحقيقة المطلقة، محدش بيدور على حقيقة، كله بيدور على الشو، وكله بيدور على ان هو ازاي اجذب المتابع بحاجات طبعا وحكايات وروايات ملفتة. قدر كمية المعلومات والفيديوهات اللي اتسربت ومقاطع الصوتية والتسجيلات حاجة بمنتهى الغرابة، وما ظهرتش إلا الفترة دي. يعني ظهرت بقوة الفترة الأخيرة دي. كل اللي معاه فيديو، كل اللي محتفظ بحاجة، طبعا يلا نعمل الترند، وممكن يتباع بألافات الجنيهات المقطع الفيديو عشان نشتريه عشان ننزله نعمل بيه ترند على القنوات. فبصراحة يعني اللي احنا نفحص في حياة البنت بقى قبل وفاتها، وكانت من عبدة الشيطان، وكانت من المرضى، وكانت من كذا، فده امر غير طبيعي جدا اللي احنا ندور فيه. لو كنا بندور على الحقيقة بما يرضي الله، لازم ندور في الدوافع بتاع محمد عادل. لازم محمد عادل نعرف هو هل هو مهدد، هل هو ليه كان بيكذب بالنسبة لأقوال والدته، هل والدته هي اللي كانت بتكذب، هل هو كذب في بعض الأمور. إلا وراك محمد ما يتم عرضه على الطب الشرعي أو على طبيب نفسي، نشوف حوار الاعتداء اللي كان عليه ده هل حصل، حوار اللي هو عنده حاجة نفسية معرفش. محامي محمد عادل الأستاذ أحمد حمد لم يتمسك بحقوقه الجوهرية، وده اللي بيناه من خلال طبعا الحلقات اللي فاتت. المهم عزيزي المتابع، في التسريب الصوتي ده اللي هنذيعه لحضرتك دلوقتي، الناس كتيرة بتتكلم عن ان ده اثبات ان فعلا كانت نيرة متغيبة عن البيت. لكن عايز اقول لحضرتك على حاجة، ظهور التسريب بتفاصيله اللي بتخلي لك اللي فيه اثبات لكل حاجة بالظبط اهو، وان محمد عادل ده يعني بيتعاون مع والد نيرة علشان يجيبوا نيرة، حاجة صعبة وما يصدقهاش عقله. ليه ما يكونش فيك كل الكلام اللي بيتقال ده او التسجيلات دي؟ محدش عارف حاجة. هسيبكم مع التسجيل، وهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة دي. بشكركم شكرا جزيلا، واتمنى لكم دوام الصحة والسلامة والعافية، واشوفكم في لقاء اخر يتجدد بمشيئة الرحمن مع حسن الهلالي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت مثلا هتفهم مثلا منى بكر دي وشمس اللي انت عايز نيلها في سيشن، تمام؟ مثلا ايه، خلي البنت هي اللي تكلمها، يعني خلي اللي اسمها منى بكر دي هي اللي تكلم نيار، تمام؟ فهيبقى في ثقة أكتر. يعني شوف، أنا مش فاهم التفاصيل بتاع الشغل بتاعك أوي، بس اللي هو تفهمها اللي هو إحنا عايزينك في سيشن وهنصور مش عارف في كذا، ومعانا مش عارف كذا، ومعانا كذا، تمام؟ وهتيجي إمتى، اللي هو يبان اللي هو إيه سيشن كبير ومش عارف يعني وكده، تمام؟ وتتجاب عندك، نعرف بس حتى المكان اللي هي هتنزل فيه سواء عندك أو في أي حتة، وقبل ما تخشها كنا نعرف أبوها ويجي ياخدها على طول قبل ما تخش وقبل ما يحصل أي حاجة، فاهمني؟ ده حل، تمام؟ وده في ايديك وتقدر تعمله بسهولة أوي، تمام؟ طالما رؤوف بقى مش في ايدينا وبيخنع نفسه، دي حاجة في ايديك اهو وتقدر تعملها، تمام؟ ما كانش اللي انا طالبه منك اللي انت
تشوف حد مثلا من صحابك أو معارفك أو كده يتصرف لنا مثلا في عربية لو يدفع يعني وكده، وآخد أبوها ونروح نجيبها يعني وكده. تمام. فأنت شوف اللي تقدر عليه. والله أنت شايف موضوع السيشن ده أسرع، واللي أنت تقدر تكلم منى بكر واللي هو شمس ده وتكلموها وتيجي، تمام نستنى وعادي. تمام. شايف اللي هو مش هينفع وكده، حاول ان انت مثلا تكلم اي حد تبعك يشوف لنا عربية يعني نسافر بيها. تمام. واحنا هنروح صد رد يعني، هنجيب البت وهنرجع على طول يعني، مش رايحين نتفسح ولا هنعمل حاجة، فاهمني؟ وبالله عليك يا محسن حاول تخدمني في الموضوع ده بجد. انا من ساعة ما انا كلمتك من شهر واحد وانت قلت لي سهلة ومش عارف ايه، وكان ليك ساعتها اعذابك وكده. دلوقتي لو مش عشاني فعشان الراجل اللي هو عايز يلم بيته ويلم البيت ويعمل كده. تمام. فانت عشان خاطري شوف تتحل ازاي، ووقف جنبي في الموضوع ده عشان يعني اخلص منه بقى، ويعني عشان الموضوع بجد والله يعني كبير مش صغير، فاهم؟